عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بغيت نشارك معكم واحد الشنيك كيجي ساهل. كنحتاجو في المقادير نص كيلو ديال الفورص، فيه رشه ديال الملحه، خميره المعجونه على حسب الجو، واحد فاني، كاس عامر كبير ديال الحليب دافي باش نعجنو، وربع كاس ديال الزيت، وكاس لارو ديال السنيده، واحد معلقه كبيره ديال الزبده تكون رطبه، وواحد بيضه غادي ندخلو البيض في العجين، والاصفر غادي نخليوه للدهن. وبالنسبه للكريم باتيسري غنحتاجو كاس كبير ديال الحليب، وجوج معالق عامرين ديال الكريم باتيسري بودره، وواحد فاني النكهه، وجوج معالق ديال السنيده. المهم السكر كيبقى على حسب الذوق. اول حاجه غادي نصاوبو الكريمه هي الاولى باش نخليوها تبرد. كسرونه غادي ندير الحليب، غادي نزيد عليه هاد الفاني، نزيد كريم باتيسري. بسم الله. غنديرو جوج معالق ديال السنيده كتبقى على حسب الذوق. دابا غنحركو هادشي مزيان. دابا غنديروه فوق البوطه مره مره، غادي نحركوه حتى يعقد لينا. من بعد ما عقدت لينا الكريمه دابا غادي نخليوها تبرد. دابا غادي ندوزو للعجين. اول حاجه غادي نفصلو البيض على صفر. بسم الله. نديرو هاد الفاني، نديرو هاد السنيده، نحط شويه الحليب فوق الخميره، نديرو الزيت، غنخليو الزبده حتى نعجنو العجين هو الاول. بسم الله. غنضيفو في الحليب، غادي نستمر بحال هكا حتى نجمعها. بعد ما جمعت العجين دابا غادي ندخل فيه ديك الزبده. نقلب فيها بحال هكذا حتى تدخل كامله. المره الاولى راه غتجري لكم، ما تخافوش منها، تبقاو تدخلوها بحال هكا حتى كترطب. هاد الزبده هي اللي كتخلي هاد الشنا كيجي رطب ملي كنخدموها بحال هكذا. بعد ما دخلت الزبده كامله تجي على الشكل هذا. دابا غادي نغطيها ونخليوها تخمر حتى يضاعف الحجم ديالها. بعد ما خمرت لينا العجينه وضاعف الحجم ديالها، دابا غادي نحيدوها من هنا.
ندير الشو سطح العمل بالطحين. غادي نورقوها بالطول. بسم الله. غادي نورقها، ما تكونش رقيقه، تكون السمك تقريبا شي 1 سنتيم بحال هكذاك. بعد ما ورقتو كيكون السمك على هذا بحال هكا 1 سنتيم. دابا غادي ندير الكريم باتيسري. دابا غندهنو الكريم باتيسري اللي حضرته من قبل بعد ما برد. بسم الله. دابا غندهنو كامل به. بعد ما دهنتو كامل بكريم باتيسري، دابا غادي نلفوه ان شاء الله. بسم الله. غادي نشدو هاد الطرف نقرصوه بحال هكذاك باش ما يتحلش لينا. شي على هاد الشكل هذا. دابا غادي نقطعوه بالخيط. هاد الخيط كياخد نفس العبار. من بعد ما روليناه دابا غادي نشدو الخيط وغادي نقسموه بحال هكذا. غنديرو الخيط من التحت وغادي نلويو بحال على هكا وغادي نقسموه. كياخد نفس العبار. دابا غادي نعاود معكم واحده اخرى ثاني. كيجي على الشكل هذا. غنستمر بحال هكذا حتى نكمل هذا الرولو ديالي كامل. بعد ما كملنا التقطاع ديال الشنيك ديالنا دابا غادي نضغطوا عليهم واحد شويه بحال هكذا وغادي نخليهم يخمروا. شويه بدي بالزيت ما تلصقش على حساب الكريمه كتلصق في اليد. دابا غادي نغطيهم ونخليهم يخمروا. من بعد ما خمر ليا الشنيك غادي ندهنو بمزيج ما بين ديك الصفر ديال البيض اللي حيت وشويه ديال النسكافيه وقطره ديال الحليب. غنديرو بسم الله. انا درت الفران يسخن
بعد ما غادي ندهن هاد الشنك غندخلهم في الفران. دابا دهنتهم كاملين، دابا غندخلهم في الفران ان شاء الله. من بعد ما طابوا لي الشنيك ديالي غادي ندهنهم بالناباج ونزينهم بشويه ديال اللوز كونكاسي ونطلقهم. نوريكم الشكل النهائي ديالهم. من بعد ما دهنتهم بالناباج وزينتهم بشويه اللوز كيجيو على هذا الشكل هذا. كنتمنى تعجبكم البنات وتشاركوا معايا القناه وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.